بالبداية أول ما فتحنا فريج صويلح كان أذكر يوم طلعوا علينا الشؤون أعطونا 4 موظفين تقريبا أو 5 موظفين، انصدمنا في العدد 4 5 عمال. فأذكر أنا طلعت حتى راجعت الشؤون، يا جماعة 4 5 عمال ما أقدر أشتغل فيهم. كان يقول أنت خلصهم الحين، خلص أنت العمال الحين هذول 4 5 اللي أعطيناك إياهم، وبعدين اطلب زيادة ونطلع عليك كشف والروتين اللي أنت عارفه. يعني صراحة يخلون الواحد ينجبر إنه يخالف القانون، إنه لازم بالنهاية أنا بشغل، لازم أقوم بمهمتي اللي علي، لازم أشغل. يضطر الواحد إنه يجيب عمال من برا. شلون من برا يعني؟ يعني من الخارج، عمال من يعني خارج المطعم، قصدي خارج الإقامة اللي عندي اللي حاصل أنا عليها. زين؟ فالعمال هذول طبعا قانونا مخالفين، لكن منو اجبرني اني اخالف انا؟ اجبرني ان الاخوان في وزارة الشؤون، يعني عندنا احنا 40 سيارة، معطينا 6 سواقين الحين. عندك 40 سيارة للدليفري؟ اي نعم، معطينا 6 سواقين.